تعالوا اقول لكم بقى سر الكاندي اللي بتتحط في الكب كيك. عارفين الحاجات اللي بتتحط في الكب كيك الملونه دي؟ مش هتصدقوا اصلا هي معموله من ايه او انا بعملها من ايه. عايزه اقول لكم حاجه كلنا بنرميها وما تتوقعوش ابدا ان احنا ممكن نعمل منها كب كيك وحاجات ملونه تفرح الولاد وصحيه كمان. واحنا عارفين احنا حاطين فيها ايه، مش مجرد جيلاتين احنا شاريينه او اي حاجه ملهاش لازمه. عايزه اقول لكم الكب كيك الخطير ده كل الكميه دي معموله ببضايه واحده بس. مش متخيلين الكميه عامله ازاي وفلافي قد ايه، هش جدا من جوه، وشوفوا كمان منظره من جوه خطير. تعالوا اقول لكم بقى ازاي نعمل كميه كبيره من الكاندي بالوان مختلفه للكيكات الكب كيك والحاجات دي. عارفين البطيخ هنقشره وناخد القشر بقى اللي احنا بنرميه ده، نشيل الجزء الاخضر بتاعه ده، كل الاخضر ماشي، ونسيب الجزء اللي هو الابيض ده خالص وبس. نقطعه بقى مكعبات صغيره كده زي ما انتم شايفين لغايه ما نخلص قشر البطيخه كلها. عايزه اقول لكم ان احنا عندنا كنز وانتوا بترموه كده. بعد ما خلصت كل قشر البطيخة عندي، شايفين الكمية طلعت عندي كتيرة جدا، حطيتها في حلة على النار، زودت على قشر البطيخ ده مية لغاية ما المية بس تغطيه. هنسلقه لغاية ما نلاقي قشر البطيخ يستوي معانا. مع الغليان هتلاقوا فيه رغاوي طلعت على الوش، هنشيل كل الرغاوي دي عشان ما تحمضش معانا انا مسميها جواهر قشر البطيخ. الفيديو ده عايزه اقول لكم عامل اكتر من 11 مليون مشاهده على انستجرام، وعايزه اقول لكم من اكتر الوصفات اللي الناس جربتها وبجد خطيره ومنبهرين بيها انبهار رهيب. بعد ما اتاكدنا بقى ان قشر البطيخ معايا استوى، هبدا ان انا اصفيه واعين كوبايه من ميه السلق. هقول لكم هنعمل بيها ايه، وهنبدا نعاير قشر البطيخ اللي باقي معانا قد ايه. انا عايرتهم بالكوبايات المعياريه، تقريبا عملوا 4 كوبايات من الكوبايات المعياريه. كل كوبايه ليها نص كوبايه معياريه، او حتى لو هتعايروا بكوبايه الشاي العاديه كل كوبايه ليها نص كوبايه من السكر زي ما انتم شايفين كده. يعني انا حطيت 4 كوبايات من قشر البطيخ، حطيت لهم 4 تنصاص من السكر، وكوبايه من ميه سلق قشر البطيخ، وباكت من الفانيليا او معلقه صغيره فانيليا، معلقتين كبار عسل ابيض، وممكن معلقه كبيره من عسل الجلوكوز، معلقه الا ربع صغيره من ملح الليمون. لو محدش عنده ملح ليمون ممكن نستخدم نص معلقه ملح ونحط عليها عصير ليمونه. بعد ما قلبت كل الحاجات اللي قلتلكوا عليها دي مع بعضها، حطيتها في حله على النار لغايه ما تتشرب كل الميه اللي موجوده فيها، وتحسوها عقدت كده وبقت زي حبيبات كانها ايه، مسكره قوي. هي هتلاقوها مسكره، تحسوها كده كاندي بالظبط. عايزه اقول لكم تحفه. طبعا ممكن تستخدموها بنفس اللون بتاعها، بس انا بحب احط لها الوان طعام عشان تبقى مبهجه في الكب كيك للولاد، وعايزه اقول لكم بتبقى تحفه جدا. هنا استخدمت الوان الطعام اخضر واحمر وبينك واخضر كمان، انا قلت اخضر عايزه اقول لكم سهله وسريعه جدا. وانا كده خلصت. انا كنت قسمتهم في بولات عشان بس كل واحد يبقى لون مختلف، وطلع لي معايا الالوان دي. وزي ما قلت لكم الحبه اللي انا موريها لكم في العلبه دي، عايزه اقول لكم ان دول عندي من السنه اللي فاتت. يعني انا كل صيف كل بطيخه باخدها يعني بناكلها لازم اعمل القشر بتاعها واعينه عندي في التلاجة. عايزه اقول لكم بيفضل من السنه للسنه زي ما هو. وطبعا احنا بنستخدم يعني كام وحدايه كده لتزيين الكب كيك او الانجليش كيك. عايزه اقول لكم خطير زي ما انتم شايفين كده. بحطه في علبه محكمه الغلق واحطه في التلاجة عندي، ما بيجرالوش اي حاجه. لو عجبتكم الوصفه دي ما تنسوش تكتبوا لي رايكم في الكومنتات، وهسيبكم مع شويه من التطبيقات الناس اللي جربتها. وطبعا ما تنسوش تعملوا شير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس. باي.